البنات، اليوم راني رايحة ندير روتين نهار كامل قاعدة في الدار، ما عندي ما ندير، وعلى بالكم رانا في رمضان والعشيه راني معروضة للخرجه، donc الكرهه الصماطه. في روتيني العادي ما عندي والو. bien sûr الحل تاعنا انه نشوف النتفليكس. استنى، ايوه، هذا هو الاسم تاعي. خاوتي سموني باينو، اسم تاع جوابنا، parce que مهووسين بالجابون. انا نحب الكوريين وانتم واش تحبوا؟ راني نتبع في واحد la série واسمها ال Crown تاع Princess Diana، يعني الكرهه. نشوفوا نتفليكس هو اللي ينقذنا من الكرهه، وما لقيتش واش ندير والوقت راه غير يجوز يجوز يجوز. قلت نروح نجبد التفاح والبطاطا اللي رحت شريتهم ونحطهم في بلاصتهم. شكون فيكم يحب هذا التفاح؟ انا نحب هذاك التفاح اللي فيه القوصيه، ويا ما شحال توحشت التفاح تاع الجزائر، توحشته. خلوني نحكي لكم. على بالكم بلي رحت اليوم خرجت باش نشري التفاح والبطاطا وحليب الصويا. انا نكره الحليب، ما على باليش على جبر ربي، parce que ماما كانت تفرسيني كي كنت صغيرة باش نشرب الحليب. du coup دركا وليت نشرب برك حليب الصويا. انا الحليب ما ندورش كاع به. par contre نحب الياغورت ونحب الزبدة تاع البقره. يما كل ما نكون هابطة للجزائر نقولها ماما انا حابة الزبدة تاع البقره، تجيبنينا بالرفيس. لا لا، انا نموت عليها. bon، على بالي كاين بزاف ناس بالك ما يحبوش، يقول لك فيها الريحه، mais انا سمحوا لي نموت عليها، نموت عليها ونموت على كل حاجة تاع الجزائر. نحطوا هادو في بلاصتهم. en même temps نحكي لكم واش صرا لي اليوم. راني في بلاد معمره بالكحالش en réalité، ولا خاوتنا من اللي اللون البشرة تاعهم غامق بزاف، اللي هما يعني تاع افريقيا الوسطى. يا خاوتي العزاز، بلي هذوك ثاني عنصريين. تيماجينو بلي انا رحت ندي سروالي parce que تفتحت لي الخياطة باش يخيطوه لي. mais باش نكمل لكم الحكايه، روحوا ديالي مليح، حطيت التفاح ونقول لكم، قلت لكم بلي عنصريين، وتعرضت للعنصرية هنا شحال من خطره juste parce que انا بيضاء. هما ما يفرقوش ما بين بيضاء بيضاء وبيضاء تاع شمال افريقيا، ما يفرقوش، بالنسبة لهم بيض. donc غير يشوفوا البيوضه يقول لك بلي هادو عندهم دراهم premièrement، deuxièmement يعاملوك بعنصريه. انا رايحة نحوس يا عباد ربي على الخياطة ولا الخياط باش يسقم لي سروالي اللي تنحاو له الخيوطه. هو يقول لي اسمعي، احضري معايا. قلت له اسمع، سقم روحك نتايا، علاه تحب المشاكل؟ ومن بعد سكت. ناضت عندي وحده تخدم تما في الكيوسك ولا je sais pas، بدات تعيط تعيط تعيط. الراجل اللي كان معايا اللي وصلني تما bien sûr قاعد يقول لها بركة ما تبقايش تسبي الناس بلا ما تعرفيهم. ومن بعد تيكا راح يعيط la police ولا ما على باليش وشنو. ومن بعد قالوا له non non non، تسطل. بصح انا ما شكيت لا تسطل لا والو، c'est juste دارتها بالعاني هكذا parce que ما يحبوناش، parce que juste à cause de la couleur de peau تقدري تصرى لك العنصريه. على بالكم بلي حنا الجزائريين en réalité عندنا مشكل. حنا في l'Europe ما يقبلوناش، مع العرب ما يقبلوناش، مع الكحالش ما يقبلوناش. تتعرضي للعنصرية وين تروحي بصفتك جزائرية للاسف ولا جزائري، وهذه حقيقه. والناس اللي تفواياجي بزاف ولا الناس اللي عايشه في الخارج بزاف تقدر تفهم هذا الامر. franchement حاجة vraiment تقلق بزاف من المواضيع العنصريه. خلاص، خلينا نوريكم واش شريت لوجهي. bien sûr انا رايحة ندير روتين جديد بهاد les masques جدد اللي شريتهم لوجهي. سنو خلوني نوريهم لكم برك قبل نسقم شعري، قبل ما نروح نمشطو، parce que ديسيديت بلي نستيكي روحي شوية ونوجد شعري دركا parce que راني خارجه عندي العشاء. bien sûr راني رايحة ندير لكم واش راني رايحة نلبس في الخرجه هذه اللي راني معروضة عند الناس يطيبوا بزاف les épices، الحار الحار الحار، وانا ما نحبش بزاف الحار. نحب الحار قيس قيس كيما نطيبوه حنا في الجزائر، mais هذاك الحار تاع السنان كي يتحرقوا سمحوا لي ما نحبش. خلوني نوريكم واش شريت. شريت شوية les masques من عندي pharmacien. شريت هذا تاع الخيار وهذا تاع الذهب. bien sûr نهار السبت، نهار اللي ندير فيه الروتين تاعي الكبير شعري و bien sûr للبشره تاعي، حاجة باينة راني رايحة نسيي هذا. donc خليكم واشتركوا في القناة باش تشوفوا الروتين تاع البشرة ديالي و bien sûr شعري. انا كل سمانه ندير ماسك جديد parce que راني رايحة نهبل، مازال ما حبش طوال، mais طوال طوال. صدقوني في قل من عام وانا شعري شويه، يعني راكم تشوفوا بلي bouclé شوية هكا ما فيه والو، كيما راكم تشوفوا راه طوال comparé يعني العام. وشوفوا كيفاش كان. نعاود toujours نوريكم هاد التصويره parce que سوفريت، ما عرفتش كاع يتيك واش نلبس اليوم للعشاء ديالي. عندي plusieurs robes بنات يهبلوا، راني رايحة ندير عليهم فيديوهات قصار shorts. اوخ top اون لا، واش نقول لكم، شوفوا les couleurs تاعهم déjà، يرجعوا لكم الخبر، بزاف شابين، ينفعوا بزاف رمضان parce que طوال يهبلوا. mais ما شكيتش نلبسهم اليوم، بالك ال costume، بالك un costume هذا مع هاد la chemise شابه بزاف. هادو جدده، هذا وين لحقوني، مازال même pas ما لبستهمش، وراني رايحة bien sûr ندير لكم عليهم فيديوهات. عندي les robes تاعي en satin ولا والله ما على بالي نلبس ال costume ال rose. تلفت لي، ما تقولوليش توسخت، راني نحسها موسخه جديده. Non non، غير الضوء تلفت لي واش نلبس، تلفت لي واش نلبس. كي تتلف لنا واش نلبسو، généralement الفستان الاسود هو اللي يسهل لنا الامور، mais انا مانيش حابة نلبس فستان اسود. جاب لي ربي نروح مع هذه ال bleu. ما رانيش sûre. كتبوا لي في التعليقات واش نلبس، خلوا لي رايكم واش نلبس. ولا واش رايكم بنات نلبس هذا الروبه الزرقاء style un petit peu africain، شابه non؟ عندي تصويره راني حاطتها في ال profile ديالي. واش رايكم؟ واش رايكم؟ واش رايكم؟ I think حنلبس هذه وندير un petit chignon ولا كاش عفسه، بصح مانيش حابة نركب la postiche، donc راح نمشط شعري simple. بنات، انا نروح ندير المكياج تاعي ونوجد روحي. راني وجدت لكم، راني وريت لكم à peu près التحضيرات، بصح مانيش رايحة ندير المكياج في الفيديو، راني رايحة نديرو ان شاء الله في فيديو واحد اخر، parce que vraiment راني عيانه اليوم، راني مريضه، vraiment مريضه. هذا ما كان النهار اليوم. اكتبوا لي نتوما في التعليقات واش ديروا في نهاركم كي تكونوا كارهين حياتكم وما عندكم ما ديروا كي حالتي. وانا نروح نرقد شوية ومن بعد كي كنوجد روحي، parce que مازال الحال على الخرج، على بالكم من الفطور مازال حنا راهي غير الزوج، راه بزاف الحال بكري، يعني ما على باليش الوقت اللي راه هو عندكم اذا بكري ولا راح الحال. L'essentiel نوجد روحي، و apparemment رانا راح نلبس هذا الفستان، وخليوا لي رايكم في التعليقات اذا شباب ولا لا لا. Bien sûr راني رايحة ندير شورت ونوري لكم كيفاش خرج، donc تابعوني واشتركوا في القناة ونشوفكم ان شاء الله في الفيديوهات الجاية.